صباح الخير. هنعمل النهاردة وصفة سهلة وبسيطة جدا، مكوناتها موجودة في كل بيت، تنفع للفطار أو العشاء، ومناسبة جدا لو عندك ضيوف أو عيد ميلاد. هنعمل خلية النحل المالحة، وهي من المعجنات اللي بتتميز بشكلها الجميل ومذاقها الرائع. خلية النحل في منها الحلو المحشي بالشوكولاتة، ومنها المالح المحشي بالجبنة الطرية اللذيذة. الطريقة ممتازة والعجينة هشة جدا زي القطن، متأكدة إنها هتعجبكم جدا مع كوباية شاي أو فنجان قهوة. بجد مفيش أجمل من كده. بجد مش هتقدري تقاوميها من كتر جمال طعمها. يلا نبدأ. لو أول مرة تشوفوني، أنا أسماء ودي قناتي، قناة للطبخ والشاء. وما تنسوش لايك وشير واشتراك لو عجبكم الفيديو. أول حاجة المكونات، هحتاج نص كيلو دقيق 500 جرام، ونص كوباية زيت نباتي 100 جرام، وكيس خميرة فورية 11 جرام، وربع معلقة صغيرة ملح، ومعلقتين كبار من السكر، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، وكوباية مية دافية للعجن 200 ملي، وكمان 100 ملي من الحليب. مكونات كلها اقتصادية وموجودة في كل بيت. ممكن تضيفي معلقتين كبار من الحليب البودر لو حابة. أول حاجة هجيب بولة وهنزل فيها المية الدافية والسكر والخميرة، وهدوبهم كويس جدا بالشكل ده، وهسيبهم شوية لحد لما الخميرة تتخمر. والدقيق هضيف لي الملح والبيكنج باودر، وهقلب كويس كل المكونات بتاعتي مع بعضها. كده الخميرة بتاعتي تفاعلت، هنزل عليها بالحليب والزيت والدقيق، وهقلب بعدها العجين لحد لما العجينة كلها بتاعتي تلم معايا. أنا الأول قلبت بمعلقة وبعد كده عجنت بإيدي، وهو ده الشكل المطلوب. هسيبها تتخمر لمدة ساعة تقريبا. وده شكلها بعد التخمير، وهبدأ ألمها بالشكل ده. وهقسمها قطع صغيرة، وهبدأ أشكلها على شكل كور بمقاسات كلها متساوية. خطواتها كلها سهلة وبسيطة ومفيش فيها أي حاجة، وممكن أولادك يساعدوكي في عمايلها. وهجهز صينية هبطنها بسمنة ورشة سميد، بالشكل ده. وهبطط العجينة
وهحشيها بقطعة جبنة نستو وهقفل عليها بالشكل ده. أنا قطعت مثلث الجبنة على 3 قطع وحشيت واحدة ورا واحدة لحد لما خلصت كل الكمية الموجودة عندي. ممكن تستخدمي أي نوع جبنة تاني انت بتحبيه، بس أنا فضلت النوع ده. وهبدأ أدهن وشها ببيضة وشوية حليب وفانيليا مضروبين كلهم مع بعض. ميزة الخليط ده انه هيديها لون جميل وهيساعد على تماسك الكرات مع بعضها، وفي نفس الوقت هيثبت ليا الزعتر اللي هحطه على وشها دلوقتي. انا زينت وشها بالزعتر المخلوط بالسمسم، ممكن انتي تستبدليه بحبة البركة او بسمسم بس. هسيبها بعدها تتخمر حوالي 10 دقايق تقريبا، ودخلتها الفرن على درجة حرارة 200 على الرف الوسط لحد لما أخدت معايا لون من تحت، وفتحت عليها الشواية عشان تاخد لون من فوق، وده شكلها النهائي. تعالوا نقطعها. شايفين الحشوة من جوه عاملة ازاي؟ دايبة دوب، والعجينة هشة جدا جدا وطرية بشكل مش معقول. النتيجة النهائية كانت أكتر من رائعة بجد. جربيها ومش هتندمي. انتي لسه قاعدة؟ يلا قومي بسرعة جربيها. وشكرا جدا ليكم، وبقدر وقتكم وبقدر وجودكم، واتمنى اشوفكم بكل خير. مع السلامة.